بسم الله الرحمن الرحيم. في الحديث المروي من كتاب عيون أخبار الرضا عليه السلام: رحم الله عبدا أحيا أمرنا يتعلم علومنا ويعلمها الناس، فإن الناس لو علموا محاسن كلامنا لاتبعونا. ومن هذا المنطلق تعلن مؤسسة قمر بني هاشم الثقافية عن إقامة مسابقة الزهراء عليها السلام 14 على التوالي لحفظ الخطبة الفدكية الشريفة لسيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء عليها السلام، مع حفظ الزيارة الجامعة الكبيرة للإمام الهادي عليه السلام، علما أن المتسابق سيكون مخيرا في حفظ النصف الأول أو النصف الأخير من الزيارة الجامعة. وسيكون الاختبار في 10 مساجد موزعة في عموم محافظة البصرة، وسيبدأ الاختبار في 18 إلى 25 من شهر جماد الأولى لعام 1443، والمصادف 23 إلى 30 من شهر كانون الأول لعام 2021. التفاصيل في كراس المسابقة. كما وتعلن ولأول مرة منذ تأسيس المسابقة على أن المتسابقين الذين يشاركون لأول مرة في المسابقة سيكون المطلوب منهم حفظ الخطبة الفدكية الشريفة فقط، وسيحصلون على درجة كاملة عليها وحدها. روافد اقتناء مادة المسابقة: أولا البصرة، السيمر، مسجد آل شبر. ثانيا مساجد الاختبار 10. ثالثا صفحة المؤسسة في مواقع التواصل الاجتماعي.